j'ai déclaré. Je dois l'enregistrer. Alors, on a réservé la taille max du tableau, on a réservé 25 cases. Ça, on met sur l'utilisateur. Tenez la taille du tableau que tu veux. Ou bien sûr, la taille, c'est une déjà, je t'ai réservé que 25. Maximum, c'est 25. Il y a 5. Je sais pas la variable, mais sa taille actuelle, 5. Insère-moi les valeurs. Puis, les valeurs, la taille actuelle dialogue. Donc, la boucle, il y a boucle de 0 à 4. Vous êtes d'accord avec moi? Oui, madame. هذيك طاي ماكس وطاي اكشيري فين تخربقت انا كله. Oui, madame. دابا صافي فهمتي ياك. دابا l'utilisateur غادي نقول ليه est-ce que tu veux ajouter une valeur? Ajouter une valeur. غايقول لي oui. فين غنمشي ناجوتيها؟ غايقول لي ajouter 9. فين غنمشي ناجوتي 9؟ غناجوتيها هنا. دونك هنا غادي نكتب 9. شنو اللي تبدل ليا فاش نزلت 9؟ شنو تبدلت ليا لا تاي اكطويل؟ طاي اكشيري ولا 6. لا تاي اكطويل ما بقاتش 5 هذا لا. الوغ هذه ولات 6 tu vois. La même chose دابا هاد المره غادي يقول لي je veux supprimer. دابا je veux supprimer la valeur 66 moi. 66. فاش غنسوبريم la valeur 66 كيفاش انا تنقول البيسي l'ordinateur نقول ليه مسح 66 شنو خصني ندير؟ قلت لكم خصني ندير ان ديكالاج كنمشي لا ديرنيير فالور لا تاي اكطويل اللي هي 6 وغندير ان ديكالاج. شنو هو لو ديكالاج؟ غنمشي هاد 9 نحطها في 66. هاد 66 غنمسحها وغتحط لي فيها 9 دونك افيكتيفمون راني مسحت 66 ولكن 9 بقات مكتوبه ليا هنا. جوج مرات تبقى جوج مرات ولكن جو دوا اكطواليزي لا تاي اكطويل حيت مسحت. غنقول لي دابا لا تاي ديالك شحال؟ هي 5. لا طاي اكشير هي بحال لا طاي دافيشاج ديال الكبير ياك حيت ديما انا كنخدم مع لا تاي اكطويل. دابا غادي يقول لي عاوتاني زيدي غيقول لي اجوتي لا فالور 8. فين انا غنزيد لا فالور 8؟ نزيدو مدام فوق اخر 9. جو سوي اوبليجي حيت كنمشي كنشوف لي لا تاي اكطويل هي 5. 1 2 3 4 5 يعني غنزيدها هنا. انا ما كنسوقش شنو كان مكتوب تما. انا هنا فين غادي نزيد 8 بانت لكم دابا. هنا فين مزيان. دابا هنا غتكتب لي 8 و 9 غادي تمشي بحالها. وهذه خصني نبدلها. خصني نقول لي دابا راه هذه ولات 6 ولاو عندي دابا 6 ديال لي زيليمون 1 2 3 4 5 6. دابا je veux هذا هو l'exercice غادي نعطيكم pour finir. Insérer ou là plutôt ajouter la valeur 10 après à indice numéro ولا à l'indice numéro 2. فهمتوا واش بغيت ندير؟ بغيت نزيد 10 ولكن نزيدها هنا. C'est comme si vous voulez le tableau جديد ديالي كيفاش بغيتو يولي. بغيتها تزاد ليا هنا. دونك هذا il va être décalé comme ça. voyez مادام طاي اكتيل ها طاي اكتيل غنزيدو فيها واحد. نعم انا شنو طاي اكتيل بغا يزيد 10 هنا تكون هي اللي عندها لانديس 2 وهذه تولي عندها لانديس 3 وهذه تولي عندها لانديس 4 وهذه تولي عندها لانديس 5 وهذه تولي عندها لانديس 6 وبيان سور الا زدت هذه غادي يولي لا تاي اكطويل اللي دابا هي 7 ما تبقاش هي 6.
شنو هو le programme qui va faire ajouter la valeur à l'indice. Il y a deux entrées. شحال هذيك كتعدي غير une seule entrée. Je vais dire une seule entrée, j'ajoute toujours à la fin. OK? Donc vous allez me faire le code qui permet d'ajouter et une valeur à la fin et le code qui me permet d'ajouter une valeur à un indice bien spécifique. Vous avez compris? Vraiment. دابا مابقاش عندكم ambiguïté ما بين taille actuelle و taille max فهمتوا؟ vraiment. دابا عرفتي فاش غنقول له مسح ليا واحد شنو غيطرا؟ هاد لا كاز 9 هاد لا كاز بليتو اللي فيها 8 غتبقى مكتوبه فيها 8 وهذه غتولي فيها 8 ولكن جو بو ليكرازي عاوتاني فاش ندير اون انسيرسيون. سي كومبري؟ Vraiment. تري بيان. سعد قبيله ذكرت واحد المساله ديال الطابلو بحال هكا عطيني نقدروا نعطيو طابلو خاوي. كيفاش؟ قبيله قلتي نقدروا نعطيو طابلو خاوي يعني سميتها ما عرفتش سميتها قلتي لها الريليست. شنو سميتها؟ الريليست هذه. وي باش وريت الريليست هذه. هذه غادي نشوفوها ابخي. دابا حنا كنتعلموا نصوبوا سي فو فولي ان بسودو الريليست. فوايي الريليست فاش كنقول ليه ا بوين اد سي اون ميثود اللي سميتها اد. هي لا ميثود اللي كنكون دابا زيدو 5. فاش كنقول ليه ا بوين اد 5 واش كيمشي كيدير؟ كيزيد 5 في الاخر ولا طاي لاند الكاونت بلوتو كيزيد فيه واحد. شي حنا اللي كنديرو دابا. ولا سوبريسيون لا ميثود كي سوبريم اش كنديرو حنا؟ كنديرو ان ديكالاج ولا طاي كنقصو فيها واحد. وي داكوغ. الا بغيت نمسح دابا نتوما كتعلموا تصوبوا هاد لا ميثود. ها هي ريموف. ابري غنبداو نصوبوا لي ليست ولكن افون داريفي لي ليست انا جو فو دوموند دابا نتوما كتصوبوا لي ميثود ديال الفريم ورك. فهمتوا؟ كتعلموا دوك لي فريم ورك شنو مستعملهم. ضروري ندوزو من هنا عاد ندوزو لها. ضروري سينا تعرف تديفلوبي حتى حاجه. انتم درتو لا سوبريسيون اليوم. درنا لا سوبريسيون ما لي زيتاب ديالها ما هاد. Donc j'ai cherché l'indice. Donc lorsque je veux supprimer une valeur, je dois chercher son indice, faire le décalage du tableau, décrémenter la taille et j'affiche le nouveau tableau. Oui. Okay. Donc d'abord غادي ديروا عطيتكم دابا دوز اكزرسيس حيت هادشي هو اللي غادي يخليك ابري تكونوا دو بون ديفلوبور. Vous êtes obligé, c'est un passage obligé. إلا ما فهمتوش هادشي ما تفهموا حتى حاجه من بعد. بحال كتقول لي واحد باغي يلعب الفوت واش ضروري يسخن؟ انا بغيت نكون كويري لا عطيني الكورونيشن ما نديرش كونديسيون فيزيك والو ما يخدم لا ابدو ما يخدم لا حتى حاجه. سي بوسيبل. وي Non. وي سي بوسيبل. واش شي واحد احلام ديالهم ما يمكنش في الواقع. فوالا دونك فيها هذا دابا هادشي ديفلوبور اللي كيقول لك انا ما غنقراش هادشي وغادي نخدم نيشان فريمون كيحلم عمرو يولي ديفلوبور. اوكي voilà donc je crois qu'on va arrêter le cours. Donc qu'est-ce qu'il faut faire d'abord? شكون يقول لي شنو قلت لكم ديروا؟ نزيدو لا فالور 10 في بلاصه ديال جوج. Voilà, qu'est-ce qu'on peut... Donc, vous allez faire deux méthodes, voilà. Donc, vous allez écrire un programme qui ajoute une valeur au tableau à la fin. Donc, c'est-à-dire une valeur lue. Une valeur au tableau avec la valeur qui a été à l'utilisateur. Et vous allez encore écrire un programme qui ajoute une valeur
à voilà, à un indice spécifié au tableau. Donc, on a dit deux entrées. On a dit les entrées, je connais, il y a la valeur à ajouter. On a les entrées, on dit juge, on dit la valeur et l'indice. Voilà. D'abord, on a déjà la méthode de suppression. D'abord, on a déjà fait écrire comme le partage des camarades comme la solution. Écrire un programme qui supprime une valeur du tableau. Si la dire avec les méthodes, ça serait extraordinaire. Écrire un programme qui affiche les valeurs d'un tableau. Alors, je vais comme affiche. حيت مورا la suppression غادي خصني afficher. ومورا l'ajout غادي خصني عاوتاني afficher. وعاوتاني مورا هاد l'insertion غادي خصني عاوتاني afficher. Donc إلا لاحظتوا l'affichage كنبقى كنستعملو بزاف المرات. Donc il faut faire une méthode. Donc حاولوا ديروا des méthodes. Une méthode qui permet d'afficher, de supprimer, d'ajouter une valeur au tableau et d'ajouter une valeur à un indice bien spécifié au tableau. Ok, donc c'est ça votre exercice. انا باقي في البينت مارك. يمكن j'ai pas partagé le bureau. Voilà. As-tu l'expliqué? Comme d'abord un programme qui supprime une valeur déjà درتوه. تحاولوا تحطوه وسط une méthode. من بعد غادي ديروا un programme qui ajoute une valeur au tableau. L'entrée ديالو هو une valeur. كياخذ une valeur كياجوتها في التابلو. دونك هنا ملي كتشوفوا لي زونطري كتعرفوا بلي تقدروا هاد لا ميثود يا اما ديروا فيها بارامتر يا اما ديروها sans paramètre. ياك vous êtes d'accord avec moi? صافي هادشي فهمتوه؟ Oui, madame. Très bien. Oui. Non, on vous demande d'écrire un programme qui ajoute une valeur à un indice spécifié au tableau. Et là, la méthode, elle a deux entrées, la valeur et l'indice. Ou bien sûr, toujours, il faut modifier la taille. هنا la taille خصني نقص منها واحد، هنا خصني نزيد فيها واحد، هنا خصني نزيد فيها واحد. ويديروا une méthode qui t'affiche لكم les valeurs du tableau. هذه شنو خصها تاخذ comme entrée؟ خصها تاخذ غير la taille. Oui, ça dépend de كيفاش غادي تخدموها. واش غتدخلوا je vous laisse le libre choix. Donc هذه خصها تعرف غير la taille actuelle du tableau. OK. وي مار. مادام واش المره الاولى نسبريميو لا فالور والمره الثانيه ندخلو شي لا فالور والمره الثالثه ندخل عاوتاني لا فالور. صافي. شوف المره الاولى زدنا لا فالور في الاخر ajouter une valeur 9 زدناها في الاخر. فوالا السعوديه الاخرى. من بعد supprimer la valeur 66 مسحت la valeur 66 وديكالات ليا تسعود هنا. عاوتاني قلت لي زيد ليا 8 ها هي زادت ليا 8 هنا. دابا قلت لي زيد ليا 10 ولكن فين؟ في الانديس نيميرو 2 كيتحب هذه بحال ها 8 فاش قلت لي اجوتي اون فالور ديما كيزيدها في الاخر. في الاخر اجوتي 10 كان هنا غيجي وغيكتب ليا 10 مورا 8. Alors moi je veux que 10 elle soit insérée à l'indice numéro 2. اوكي. فهمتوا شنو دارت؟ ديت تخشات الوسط تخشات في الرقاص 14 تخشات وسط. مادام غادي نعاودو نعم في واحد. نعم غادي نعاودو نزيدو بوك الاخر ديال الفوق ونزيدو فيه واحد. فكري كي غادي دير سي ديكالاج تا هو ديكالاج من ورا ما غادي ندير هذيك لا سوبريسيون سي ان ديكالاج ا غوش لا جو سي ان ديكالاج ا دروات سي اللي كاين. صافي فهمتوا شنو نديرو. ومن بعد علاش غادي نديرو هادشي كامل حيت غنديرو ان منو وغادي تصاوبو ان بيتي بروغرام وتخلي لوتيزاتور تقول له كيسكو تو فو اجوتي كليك سور 1 نخليو بحال نديرو اون بيتيت ابليكاسيون انتراكتيف. voyez ce que je veux dire? اوكي
توصل المنيو زوين. سيلون دير سيلون سيلون نقدروا نستعملوا سيلون هنا. exactement le switch case وي selon نبداو نقولوا لوتيزاتور شنو باغي دير، واش باغي تافيشي التابلو، واش باغي تسوبريمي، باغي طابي تاجوتي وي وي تابي ان بور اجوتي تابي ونزيدو لا ريشيرش ونزيد اوكي لا وي هادوك لي ميثود اللي غنديرو ما نبقاو نسميوهم 1 و2 و3. Là, il faut donner des noms significatifs. Méthode affichée, méthode supprimée, méthode ajouter valeur, ou insérer. هذا هو الفرق بين ajouter و insérer. توصلوا ديريكت للميثود. هذه راني نديرو كي insert. دابا نتوما خدموا هذه كل ميثود بوحدها وعيطوا لها في المين comme on avait l'habitude de faire. OK d'accord. مفهوم؟ وي مارك شكون عنده شي سؤال avant de partir؟ نقلتو هادشي خصني نصيفطو لكم ياك. ندير واحد برينت سكرين ونصيفطو لكم. لا مدام يلا. مازال ما قلنا. شنو؟ نخليكم تنقلوا يلا صافي نقلوا ليكسيرسيس. مدام ندير الكابتشر ديك فين ما تنقل